السلام عليكم. مرحبا في ال partie intérieure. مرحبا. هذه خاطر علاش قلت مرحبا مرة اخرى؟ خاطر هذه اكثر partie من l'essai الكل اللي تفرجوا فيها التوانسه. علاش؟ خاطر فيها les détails، beaucoup de détails، تحس روحك معنا في الكرهبه حسيت. Voilà، d'ailleurs ولاو ما عادش مستحقين باش يمشيوا لل showroom يقعدوا يبربشوا، يتفرجوا في الكوجينه ولا في الصاله، في التلفزه. برشا يتفرجوا في التلفزه، يبعثوا لنا تصاور وكل ويقولوا لنا نتفرجوا فيكم في الصاله عائليا. هذا هو المطلوب في الاخر بكل. d'ailleurs باش نشكروا متابعينا، على خاطر واحد متابعينا هو اللي وفر لنا الكرهبه هذيا. يعطيه الصحه. بالحق donc c'est important، معناها مهم برشا انه نتعاونوا. ونقربوا زاد، نقربوا المتابعين نتاعنا. صحيح، متابعينا يعجبونا في الشارع كي يسلموا علينا ونحكيوا معاهم في برشا مواضيع وكل. En tout cas مرحبا بالناس. يعطيهم الصحة الناس الكل وميرسي على التشجيعات تاعكم الكل ب les vues، ب les pouces bleus، يعطيكم الف صحة، و surtout بال abonnement نتاعكم على ال chaîne. Voilà. ايمان، على السلامة. ايونيك 5 ساعة. ايمان، ايمان هاو معنا، خاطر هو مالف ديما ال détail نتاع المفتاح يحكي عليه. Bon، عندنا هنا مفتاح basique، il alterne les deux couleurs كيما نشوفوا في الكرهبه. راهو من بعد من داخل نشوفوا des couleurs claires و des couleurs sombres. D'ailleurs راكم موجودين لهنا في حلين تسكير، حلين ال coffre، تخديمها à distance. وعندك حاجة اخرى، حلين ال partie منين تاع ال recharge. منين ال recharge اللي هي لهنا. Voilà، électricité. ما عادش carburant ولا حتى باش ناخذوا منها زاد. صحيح، في باش ناخذوا منها. صحيح، تنجم. يظل اول مرة معناها راهو كرهبه، peut-être انا في دوري اول مرة اللي كرهبه يتحل ال coffre بتاعها من ثلاثة شيرات. صحيح، كيفاش؟ عندنا من المفتاح نقعدوا نازلوا لهنا يتحل. صحيح. Sinon عندنا détail ياسر مزيان اللي هو la touche tactile لهنا، تعمل هكا يتحل المفتاح. وعندنا la troisième touche اللي هي من ميكانيك، اللي هي التقليدية quoi. Exactement. Donc احنا كي باش نحلوا، الاختيارات مختلفه. Donc هو معناه il est à commande électrique، تشوفوا كيفاش، ونراو لهنا le soin كما العاده. Bon، هنا on est sur un généraliste بطبيعة الامر. هيونداي قعد في احترم statut نتاعو، خاطر هما عندهم جينيزيس في ال groupe، ثم كيا، هيونداي وجينيزيس. Donc ما تدخلوش في بعضنا، خليو جينيزيس هي اللي تخدم اللوكس وتخدم الحاجات هذوك الكل. هنا رغم mais s'inspire منها، mais s'inspire منها، يقعدوا بين ال généraliste وبينها، خاطر نشوفوا ال traitement لهنا قبل les voitures asiatiques هذه تلقاها apparente، معناها ال métal لهنا، ال détail نتاع ال poignées مزيان زاد لهنا. بالحق tout est recouvert، ما نراو حتى شيء، معناها نقربوا اكثر حتى les Allemands شوية في ال réalisation. ما تنساش اللي عندهم partie من recherche développement موجودة في فرانكفور. Exact. باهي، برا سيدي، خلينا نوريوهم الفازات اللي موجودين في ال coffre. هنا بالطبيعة عندنا Plage arrière هذايا forme de rouleau، انا j'apprécie الحقيقة تاع ال concept هذايا. خاطر حاجتك باش تغطي. Exactement، واحنا قبل التوانسة في الكراهب القدم نحطوا فوق منها معناها. صحيح. فهمت لهنا. Bon، باهيه هكا الحقيقه، très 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 pratique، انا نراها très pratique، malgré كي تسكرها تبقى partie كبيرة هكا. Malheureusement حبيتها تقعد صغيرة هكا باش نربحوا اكثر espace. اما ما تنساش خاطر هي حبوا يسكروا بها شطر الدورة الاخرانيه، حتى هنا هي ال forme هكاك. باش العباد ما تطلش، خاطر هو الهدف منه، خاطر ساعات بدو حاجات مهمين برشا، ينجم حد يطل يكسر لك البلار باش يسرقك، فهمت؟ Donc هما c'est pour éviter، donc بعد تولي انت هكا حويجه بحويجه. Exact. فهمت، و en plus تاخذش espace وتنجم تنحيها، عندها فازة تنجم تنحيها complètement كان عندك حاجات عاليين وكل ماكش مستحق لها. تنوريكم زاد فازة اخرى فيها بعد شويه. Juste خليني نوري هنا les détails كيما قلت انت، الشمس كلها مغلفه يمين يسار. كل شيء. غادي عندنا prise 12 فولت 180 وات، شوف فيها غاديكا هيا، اذا كان باش تحط هنا glacière ولا حاجه. حتى باش ت remorquer وراك، معناها الغومورك، معناها باش تعدي لها الضوء. صحيح. ولا هنا بالطبيعة اللوطه ما ثماش حاجة شيء، خاطر ثم الباتريات بطبيعة الامر اللوطه. Un petit rangement. صحيح، liquide وكل هنا. Petit rangement، حاجة باهيه اللي مغطي كل شيء. اه oui. بالحق. مسكر. كل شيء مسكر، bien recouvert، وعجبتني اللي l'ouverture très large. صحيح. L'ouverture très large. و exploitable كل، تنجم تحط الفليجات راهو بالطول تك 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 تك، امورك واضحة. هنا زاد مربعه زاد. صحيح. مربعه، هذه اهم حاجه، surtout في les valises، chargement وكل، باهيه برشا. حاجة بركة à cause معناها نتاع ال rangement اللي تحت هذايا و les batteries وال moteur surtout التالي لهنا، نحسوه معناها l'hauteur مش عالي، mais كبير. عندنا 527 لتر، معناها نحكيو على معناها نتاع SUV، معناها اللي هي malgré اللي ماهيش، معناها هي تمركز بين ال SUV والكرهبه، صحيح. باهي، هنا حاجة اخرى، عندك les accessoires، نلقاو هنا ثم un filet باش الحاجات نتاعك ما يفلتوش. donc d'ailleurs حبيت نوريكم اللي ديما نوريكم les crochets d'arrimage. صحيح، les crochets en fait خدمتهم هي هذيا، انهم يشدوا لك، تحط مثلا صندوق ولا حاجة وتنجم تعدل، تجري بعد على روحك. صحيح، خاطر ساعات يضربوا contre الواحد بال freinage، يجيو يضربوا بعضهم. surtout des objets fragiles. صحيح، بلاتو عظم مثلا ينجم يمشي فلوس معناها في العمليه. باهي، sinon هذايا علاش قلت لكم راهو ينقل؟ خاطر en fait ال banquette تقدم وتوخر. صحيح، d'ailleurs هنا حاطين احنا هكا deux niveaux باش تراو هنا، باش نمشي déjà نوريكم انا مش الاخرى. les vérins، مازلنا في les vérins classiques الاولانيين بكل، خاطر رينا مثلا في برشا ماركات اللي بدلوا حتى les vérins. les vérins ولاو ثم d'autres technologies في ال full électrique نحكي. voilà، sinon كيما قلنا راهو في الكل. في ال global مخدومة بالكدا، juste ال seuil عالي شوية الحقيقه. ال seuil عالي شويه، mais في الحكاية هذه ما نجموش نغلبوا ال design. تحب كرهبه مزيانه. صح، يثبت روحك. يا تختار معناها، فهمت؟ تبقى sacrifice باش يتخدم. exactement. الحقيقة انا personnellement je préfère design مزيان، خاطر تحب ولا تكره ال transport نتاع les objets lourds في كرهبه كيما هكا ماهوش souvent. صحيح. c'est rare. اعطينا قداش مرة تعبي في ليجاتك الكل؟ مرتين في العام، ثلاثه، هذا عبد يسافر ديما. صحيح، هذا المغروم به. باش نوريهم هنا juste ال trappe اللي هي تتحل هنا، تنجم زاد بطبيعة الامر تحلها باستعمال المفتاح كيما وريت انت. sinon باش نوري انا تويكا هوني. هاي، donc نطلعوا، هاي يا سيدي، خلينا نشوفوا كيفاش تطلع. هاي اطلع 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 اطلع، خلينا نشوفوا كيفاش تطلع ونشوفوا كيفاش باش تقعد. الحقيقة مرتاح مرتاح مرتاح، كبير l'espace، ورغم اللي الكرسي راه موخر على الاخر معناتها. عمايلك انت هذوما. عمايلي انا، صحيح، نجرب جيت هكا ونبربش، donc وخرت الكرسي على الاخر. L'espace كبير الحقيقه، ال garde-toit malgré ال présence تاع toit panoramique. سكر الباب. malgré ال présence تاع سكر الباب. انت الحس مزيان. مزيان على الاخر. وحاجه اخرى خليني نوريهم من هنا وباش نرجع لك الغاديك، juste دقيقة واحده. هنا من الاول تبدا تفركس منين باش تشد. exact. ومن بعد en fait هي ها هو l'espace، l'espace هو هذا اللي هو باش تجبد منه، وعملوه ouvert وخلوه كيما هو بكله معناها. Ils ont pu intégrer les lumières d'ambiance فيه معناها هكا. oui، ياسر الفازة l'exploitation بالحق مشيت صحيحه بالرسمي. هنا فماش trace تاع اللحمان. pour une fois بالنسبة لكيا ويوندي، خاطر généralement نلقاو هناك l'effet تاع فورد، le fordisme اثر عليهم في الحكاية تاع البيبان، اما هنا مشينا vers l'école germanique في عملان البيبان، شفت كيفاش؟ ونشوفوا هنا، خلينا نوريهم de profil هكا كيفاش تترى، كيفاش الباب il est creusé en fait، فهمت؟ وشوف حتى l'ouverture نتاعو، الشكل نتاعها كبير في البلاصة هذيا باش تنجم انت كي تطلع تطلع مرتاح. تطلع مرتاح، bien sûr. وشوفوا هنا الخش نتاع الباب قداش، وال capitonnage au niveau نتاع الباب. هنا بطبيعة الامر عندنا des rideaux latéraux هذوما. manuel باهيه، والفازه نتاع اللي ما فيهش custode خلات اللي هما نجموا يعملوه كيما هو كامل، خاطر sinon كيما في بي ام وكل يعملوا كل ثانيه. صح، يبدا يزيدوه الطرف الناقص. صحيح. باهي، خليني نوريكم هنا juste على خاطر هنا les sièges chauffants، donc هنا عندك deux niveaux نتاع تسخين les sièges، وهوني اختها هيك اصغر منها نتاع ال vitres électriques، ال poignées ovales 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 كرهبة. partout partout، نحكيو برشا على l'ovalisation. نزيد نمشي معاهم اكثر شوية باش نوري juste قبل ما نمشي لل siège. نشوفوا هنا، انا حبيت كان جات هذه فيها lumière d'ambiance. صحيح، pixelisation كان جات تشعل مزيانه برشا برشا. تدخل خليوها لل restylage. هنا ثم تريف اغزر، ثم تريف راهو nuance نتاع cuir، مش نتاع قماش ولا cuir ولا تمس هنا en fait قماش قماش، شفت؟ اغزر ثلاثة الوان مختلفين. هنا والاستعمال تاع les matériaux زاد، nuance تاع les matériaux، معناها باش يوريك اللي خدموا عليها الكرهبه، معناها تلقاو ال simili-cuir، تلقى البلاستيك، تلقى l'effet marbre هذاك، تلقى ال tissu، بعد تلقى هذايا بال hachures هذوما البلاستيك اللي لوطا، و avec la couleur qui change زاد، خاطر ما يجيش باب كبير. باش تعملوا فرد لون. صحيح. فهمت، لازم تعمل nuance، surtout اللي هي الكرهبه funky شوية هكا، elle fait jeune، néo-rétro، تحب ترى حاجات ديما معناها qui t'impressionnent. اي، عفسيت. Exact. باش تشيخ عليها، باش زاد تقعد في الزمن، خاطر بعد كان تقلق منها بعد 6 اشهر تولي ماذا بك تتخلص منها. Exact. باهي، باش نوري juste هنا انه le siège il est réglable. D'ailleurs très rare، très rare في الكبر هذايا بحال الكراهب باش تلقى كرسي معناها ال banquette تحرك électriquement. Électriquement. وعندك حاجة اخرى هنا، تنجم باش تعمل plancher plat. ما احنا قلنا قبيلة على ال coffre قداش كبر وكل، donc هنا عندي ال plancher plat au niveau كان باش تهز حويجه هاكا. d'ailleurs انت قاعد مرتاح زاد. C'est ça. كان نحب نكبر نجم نربح de Non، بعيد بعيد عليا، بعيد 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 بعيد. و d'ailleurs ال banquette عجبتني في الوسط، تنجم عبد مرتاح يقعد عليها. في ال partie هذه نلقاوها bombée هكا شوية ويابسه. انا كي نقعد انا ما عنديش مشكل réellement. D'accord، هنا باش نهز وانت ركح الكرسي كما تحب انت، donc صحيت، voilà. معناها ما عنديش مشكل. اغزر، ما تاخذوش repère هذايا الكرسي، خاطر هذايا هو صحيح. معناها voilà، معناها je suis très bien. القاع مستوية بربي. القاع مستويه، ما فماش صوتك. Tunnel présence malgré اللي هي all-wheel drive معناها، mais il est pas présent. حاجة اخرى زاك، على l'ovale نلقاو حتى في les porte-gobelets نلقاوه ovale. Petit rappel. Exact. حاجة بركه، à cause des batteries ما نجموش نلوموها الكرهبه، نحسوا ال banquette عالية شويه. عالية شويه، رغم اللي l'assise نتاعها طويله. Exact. واصله راهو على قد. كان جيت انا عبد قصير ولا حاجة راهو هكا نقعد معناها. اما متر 80 باش تلقى ساق عالية شوي. حتى كان دخل ساقك تحت الكرسي ما تخلطش باش تهبطهم. Non. Voilà، هذاك من اللي Mais l'effet batterie هذايا راه اكثرية les voitures électriques تلقى فيهم المشكل هذايا راه. مادام مازالوا خشين تويكا هكاك، en attendant des améliorations في الكبر نتاعهم وكل. ثم les aumônières، ثم هنا deux ports USB. On aurait préféré. واحد type C. صحيت. على واحد. على الاقل واحد بواحد. صحيت. وفما l'aération زاد فهمتها ovale زاد، c'est bien. ال présence تاعها لهنا الحقيقة راها احسن واحده، خير من الفلوس نقعدوا نتعاركوا زوز عليها. صحيح. خليها لنا خويا، كل واحد وحده. لا، ولو حتى في répartition هنا، répartition دائريه معناها يعمل flux circulaire. Circulaire، فهمت؟ في الوسط اللي obligé باش تمشي في deux directions، اللي يولي ال flux كانه على الواحد. في الوسط تجي صغيرة زاد، هي لهنا كبيرة réellement، في الوسط تجي صغرونه هكايا وما تعديش بالكدا الهواء. باهي، هاكا عندك الفوق زاد ثم un éclairage de lampe de lecture، وفي نفس الوقت مضوي الكرهبه. Les poignées، رغم اللي ça commence à disparaître des voitures هذوما، plusieurs modèles الحمد لله موجودين. باهي، هاي برا نمشيو نقدموا القدام، خلينا نكملوا لهم. Donc هنا باش نمشي انا باش نشوفوا ال partie القداميه. هاني جايك باش نوريو زاد الباب conducteur. اطلع اطلع، وبعد كده نرجعوا له الموضوع نتاع الباب conducteur. باش نوري هنا اللي traitement بطبيعة الامر il est نفسه كيما القدام كيما التالي، donc ils n'ont pas sacrifié les passagers. C'est vrai. معناها نجم تستعملها. كيما القدام كيما التالي، malgré رانا في ماركة généraliste. خاطر ما في التالي نلقاها plastique dur. الدليل الكل يصير للقدام، لهنا n'ont pas lésé معناها على les moyens وخدموا نفس ال traitement. صحيح، indépendamment تو من موضوع انه électrique ولا ماشي électrique، quand même معناها خدموا خدمة باهيه برشا. نشوفوا ال qualité نتاع les sièges هنا perforés في الوسط، شوفوا هنا les lignes ك rappel نتاع الخطوط. اللي شفناهم من قدام ومن تالي وعلى جناب. حاجة اخرى، ال passager التالاني عنده un traitement لهنا اللي يجم يحكم في الكرسي زاد، يحكم في تقديم الكرسي. صحيح، en fait نجم تسميها كرهبه à chauffeur. Exactement. فهمت. Possiblement في كوريا عندهم ال concept هذايا فيها. والله حلوة برشا بعد توا. هما les Asiatiques ils sont très fiers بال produit اللي خرجوه، indépendamment باش يكون chinois ولا japonais ولا coréen، عندهم ديما معناها la fierté اللي ال produit نتاعهم يكرموه بالكدا. معناها تلقاها الكرهبه هذه réellement بالحق غادي راهو يستعملوها des chauffeurs معناها، وتلقى ال traitement الكل. وتنجم زاد تكون كرهبه باش تجيب بها عباد من المطار ولا لا حاجه، معناها le système نتاع انك تكري كرهبه اللي هي Surtout اللي هي كبيره. صحيح. هي كبيره، فيها rangement كبير، وكما قلنا راهو ال coffre معناها les banquettes rabattues فيه presque 1600 لتر، انا نحكيو على presque fourgon. صحيح. باهي، خليني juste هنا كيف كيف كيما التالي زاد كيما القدام، هنا on est sur un système Bose Sound System، BSS. Donc نشوفوا lumière d'ambiance اللي تو نشوفوا كيفاش تتبدل من بعد. ال réglage نتاع ال siège هنا عندك. الدنيا الكل معناها. ينجم يولي فرش على فكره. voilà، تبدل هنا، هذا باش تطلع بيه هنا كي تتوالى عليك distance، باش تحط ساقيك ترتح les mollets نتاعك. هنا باش تعمل réglage تاع الظهر وكل ال lombaire. حتى تحطها باش تتشرى، تعمل قيلولة اخويا، طلع لنا توخر ال banquette وترتاح معناها. باهي، باش نوريهم انا هنا في الوسط وبعديك باش نمشيو ال partie هنا. ترحل لنا، خلينا نشوفوا شنو هو. ovale زاد. اي، ovale وقجر. عندنا tiroir، ما عندناش boîte à gants. كبيرة كبيرة بالحق، réellement كبيرة معناها، وال forme نتاعها باهي. مالفين les boîtes à gants étriquées، وساعات تلقى ال fuse box وكل تلقاها difficile. لهنا راهي مربعه وكبيره، تحط فيها بالكدا بالكدا. voilà، باهي، خليني انا تويكا باش نجي من غاديك باش نوريو ال partie من عندك انت. هاي ترى نشوفوا est-ce que ال conducteur عنده privilège ولا ما عندوش privilège. réellement الحقيقة واحد برك ال privilège، يعني ال mémorisation تاع ال siège. اه voilà. ال mémorisation تاع ال siège. sinon les bacs de porte كبار، تحط نجم دبوزه لهنا facilement، لهنا les papiers format 4 facile. زاده شوفوا ال traitement اللي حكينا عليه التالي هذايا، لهنا التالي يوصل هاد لهنا. صحيح، هنا يكمل للاخر pour épouser من بعديك ال partie هذيا en fait. بالضبط. شوفوا l'ovalisation لهنا. اي، ovale ovale. partout. اما كلاسيك، اما كل شيء اللي موجود هنا ساهل واضح. وعجبوني اللي عملوه كي l'alu brossé، كي l'alu، سامحني. صحيح. خاطر les couleurs sombres شويه، il fallait معناها casser l'ambiance هذيك. d'ailleurs عندك la mention Ioniq 5 اللوطه، ونشوفوا هنا les réglages كيما اللي وريناهم. voilà، هكا عندك pixel. هاي pixelisation. بعد هنا كيما ال passager كيما ال conducteur en fait. exact. نفس. نمشي باش نوري انا juste حاجة برك عجبتني زاك، les pédales، ال frein فيه moins وال accélérateur فيه plus. آه لا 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 لا، voilà هاك تشوف فيهم، voilà هاك تشوف فيهم الزوز. c'est ça. باهي، تراه ورينا هنا اش عندك. هنا عندنا désactivation نتاع l'ESP، réglage site des phares. Bon, il est réglable, bizarre mais il est réglable. L'ouverture تاع ال coffre، quatrième bouton نتاع ال coffre هاي موجودة لهنا. le frein à main لهنا، d'ailleurs ال forme ovale ديما موجوده، وعندنا ال auto hold. شوفوا لهنا التنويع بين les matériaux. شوفوا ال gris، الاكحل، و chaque fois texture différente. شوفوا لهنا l'effet تاع ال simili-cuir moussé لهنا هكا، البلاستيك هذايا. شوفوا لهنا effet tissu، شوف لهنا البلاستيك هذايا ال granulé، ومع l'intégration تاع الالومنيوم. اسمع، حبوها باش تخرج من، d'ailleurs شوف ال commodo تقول عليه بوكيمون. احنا ومنا ثلاثة، عندي زوز بعد نحكيو عليه. هذايا نتاع ال levier de vitesse، شغل ال levier، c'est un sélecteur هو réellement. ال sélecteur ها هو لهنا، forme تاع commodo mais هو sélecteur juste من هنا يتحرك معناها، c'est ça. وشوفوا لهنا disparition تاع ال logo Hyundai. صحيت. معناها يحبوا يعملوا حاجة futuriste، معناها نخرجوا من l'ordinaire حتى من l'aspect نتاع ال marque. صحيح. on n'intègre pas le logo. صحيح. تشوف لهنا les pixels هاكم موجودين. مكتوب، كاتبين، رغم اللي كاتبين، راه هنا كاتبين ايرباك. اكاهو. فهمت، معناها كانوا ينجموا. والزماره. اي، معناها مش بالعاني، معناها حبوا. exact، حبوا يخرجوا من l'ordinaire. les marques الكل يحطوا اللوجو على ال volant، احنا ماناش باش نحطوا، نحبوا نعملوا حاجة complètement différente. حاجة اخرى عجبتني في la disparition de troisième branche لهنا، تحسوا flottant. ال partie هذيا سنترال تحسها flottante، c'est ça. باهي. وهذا هذول speakers. اي، انا توا راهو انا وقفوا لي مخي، علاش؟ على خاطر جاو باش يكسروا فازة l'écran اللي هو زعما futur وكل فازة هذيك تاع زعما كهوه، اسمعوا، الدنيا كل des écrans، جاو عملوا واحد بيفي كيما تاع قبل. exact. عرفتم baffle وات معناها. اي. معناها يحب يقول لك راهو اسمعني، بالحق ال futur موجود، لكن احنا رانا مازلنا عندنا des racines. ما ننساوش les racines تاعنا، exactement. معناها وهذا هو الصحيح، باش ما يلزمكش تفصل الحياة الحقيقية نتاع اللمس بالحياة. بال vécu. صحيح، بال futur زاد surtout اللي هو تو ولا ياسر artificiel، فهمت؟ باهي، ال volant خلينا اي ابدا. tactile mais. voilà، برا vas-y، ابدا بربش شويه، خلينا نسكر الباب. alors نشوفوا لهنا ال volant. Drive mode هما نختاروا به les modes de conduite، عندنا ال confort، l'éco. عبارة حط انا هات نشد انا وانت حط contact وانا باش نقعد شداني. هاي هاك بريتو توا شعلت الدنيا الكل. هاي يبدا بربشنك ال volant، شفت كيفاش ال rétroéclairage نتاعو. وريت لهنا راهو يعطيك effet tactile، mais هما c'est des touches physiques juste يشعلوا معناها وعاملينهم بكل aspect باللار. فهمت، باش يقعد ديما يدخلك في ال futur معناها réellement. لهنا نشوفوا les modes، لهنا on peut naviguer في les menus، عندك ال limiteur de vitesse، l'alerte de changement de ligne، le régulateur de vitesse adaptatif لهنا، ولهنا ال partie multimédia. مقسمة منظمه، يمين conduite، يسار tout ce qui est multimédia. شوفوا لهنا شوية les menus، peut naviguer شويه. Naviguer وانا باش نوريهم صبعك على شنو ينزل باش ينجموا يتبعوا معاك. لهنا tout ce qui est données نتاع trajet و consommation وكل شيء. شبابك. شبابك هذوما، صحيت. لهنا boussole عندنا نتاع ال navigation. شوفوا لهنا les messages، فماش عجله ناقصه، niveau de batterie، كل شيء. ولهنا في les aides à la conduite. اش نعمل؟ برا برا، c'est bon، نرجع بك. شيخت عليهم les touches. لا بالحق والله اسمع شيء يضحك، برا برا، vas-y كمل. ولهنا les modes de conduite هما d'ailleurs هذوما mention بالحق spéciale على les couleurs اللي يتبدلوا حتى في ال lumière d'ambiance، نشوفوا حتى وين موجودين. خلي خلي تو بدل انت، خاطر قاعدين نشوفوا هما en fait اغزروا هنا اللون باش يتبدل هاكا توا احمر. وهذا معناها mode sport ظاهر حتى في les compteurs، راهو ما عندنا l'affichage، عندنا صحيت ال couleur qui change. مشينا ال mode اخر. هذا éco هكا vert، تلقى الدنيا verte خويا، وال mode normal bleu. Mode électrique عادي. هذايا en bleu، c'est ça. من بعد نلقاو عاد في l'écran لهنا tout ce qui est paramétrage و climatisation وكل شيء. Vas-y زاك. باهي اسمعني، انا باش نقرب وانت تويكا. انا لاحظت تعرف حاجة عجبتني على الاخر، هي انه فيسع فيسع تلقى روحك في وسطه رغم اللي اغزر قداش فيه قربج. Beaucoup de fonctions. فهمت معناها على الاخر. وشوف la réactivité نتاعو بالحق اللي très très intéressante. Très fluide، très fluide. فهمت، وحاجه اخرى توا هنا معناها عندك les commandes directes. اي les raccourcis. حاجة directe تمشي تك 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 تك، تمشي كاميرا، تعمل هكاك، تحل الكاميرا، تبدل يمين يسار، فهمت، باش ترجع مثلا هنا ميديا طول، معناها يتعدى بيك directement، فهمت. وال réactivité. اي ال réactivité نتاعو كبيرة برشا، باش تمشي مثلا في climatisation directement il va afficher هكا باش يبدا يعمل وين ثم directement. ترى خليني نشوف، ترى كي نعملوا هكا شي يصير، هكا شي يصير، خاطر توا ماي tendance نتاع جدد هكاك كي تنزل. كي تابليت. صح، كي تابليت هنا ها voilà. حاجة باهيه عجبتني، à part اللي موجودين لهنا les modes نتاع ال climatisation، malgré اللي لهنا ماهمش physiques mais tactiles mais كبار. تبدا تسوق ماكش باش تعدي برشا وقت باش تبدل حاجة في ال mode تاع climatisation، باش تحط les embuages ولا ال climatisation، باش تبدل ال direction نتاعها ولا اي حاجه، معناها tout est clair، كبار بالكدا les commandes، حتى في température تفرج فيسع فيسع، l'affichage زاد كبير موجود، حتى معناتها تحسها كلي ما بين ال physique وما بين اللي حل l'intégration في l'écran، معناها كلي قاعد في l'esprit هذاك، يحبوا يعملوها زاد pratique. تعرف شنو خممت؟ خممت اللي هما خموا في الاعمار الكل. Exact، على l'ergonomie وكل على الكرهبه. خاطر يقول لك انا ما نعرفش شكون ينجم يكون عبد كبير مغروم بالتكنولوجي. ولا صغر تفرج في Retour vers le futur. Donc يلزم الكتيبة كبيرة باش ما يستحقش ساعات باش يلبس مرايات ولا باش يعمل، فهمت. فما عباد ما تراش في الحاجات الصغار من قريب ما تراش. فهمت، donc ماهوش obligé ينجم يقعد يسوق هو يشوف، معناها بالطبيعة بعد ال 40 راهو العباد ينقصوا شوية في النظر، يوليو يلبسوا باش يقراو les caractères اكبر شويه. Donc هنا كل شيء اللي accessible. وشوف خليو كيفاش خليهم تاع تبديل ال fréquence. كيما خليو ال molette تاع ال volume. يرحم والدي. خويا هذه اهم حاجة نجم نراها في كرهبه انا. Surtout كي يجيك تليفون ولا ماكش حاط البلوتوث ولا راكب en tant que passager ولا حاجه، disparition سامحني de plusieurs معناتها ال molette هذيا من plusieurs modèles، c'est un peu dommage من برشا كراهب. بالحق c'est très important اللي تقعد ال commande هذا. D'ailleurs حتى. في الكراهب الجدد برشا ولاو نحاوها certain moment، جاهم beaucoup de critiques، عاودوا intégréوها. هاي علاش قلت لك قبيلة فاست كي تهبط l'écran هكايا. تو انت تبدا تسوق وتحب تهبط l'écran باش تقوي تنقص في الصوت، مش logique، خاطر انت راهو l'accès direct هنا، فهمت؟ معناها باش زاد quand même حتى كان passager تقول لي انت هو عنده des commandes volant، معناها les commandes في ال volant، نقول لك انا ليه؟ معناها réellement يلزم ال physique يقعد. d'ailleurs الالمان هما من الاولانيين اللي عمرهم ما تخليو على les boutons physiques معناها في الموضوع، فهمت؟ حاجة اخرى زاك على les rangements. Les rangements بالحق ils sont très très présents في الكرهبة. شوفوا un rangement لهنا qui est assez profond d'ailleurs، ما نعرفش شنو باش تحط فيه مدور، خاطر les porte-gobelets لهنا لهنا داخل l'accoudoir، partout. هاي وعنده فازة اخرى. ال console كلها تقدم. بار vas-y. ال console كلها تقدم. صحيح. هذه مؤخره وهذه مقدم. هذيك علاش يضل intégréو les houilles d'aération latérales باش تقعد تعاكل قدامين والتلانين، خاطر هذه تقدم وتوخر. باش زاد déconnecte هذيا معناها من ال conduite تاع الهواء complètement، يخليوها اسهل حتى في التصليح وكل شيء. هي ال recharge par induction موجودة غاديك. rangement كبير كما قلنا هنا. عندي deux USB type A. type A. ثماش type C؟ ما ثماش بكل. فماش. كل donc en fait الكل في كل خمسه. خمسه. خمسة مع induction. زوز لهنا، كعبه غادي و 12 فولت واحدة اخرى لهنا، شفنا كعبه في ال coffre. sinon هو toit panoramique معناها على كوفرو، معناتها من القدام للتالي sans pénaliser العباد اللي قاعدة للتالي. عنده فاز اخرى parce que جيت تسكير تاع اكسيون. صحيح، فهمت. برا خلينا نوريكم الفوق زاد ثم. donc هنا عندنا باش تحل الباب يشعل الضوء، هون يشعل permanent، شوفوا كيفاش. ovale. اي صحيح، كله ovale. اي شنو التصويره كله هكا. وما عليه هكا l'intégration تاع ال couleur bleue الصغيرة هكا. حاجة بالله بركة اخيرة قبل ما نكملوا زاك، les miroirs de courtoisie كبار. كبار. كبار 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 بالحق. انا معناتها انا ساعات نبدا في كرهبة نعمل هكا نشوف روحك، surtout لان c'est pratique هذايا، تشتكي راسها على الكرسي وتشوف روحها معناها. بربي ورينا فاست كيفاش على الشمس وكل شيء، تو نرجعوا. اي extensible هذايا، voilà، خاطر بابها كبير زاد الكرهبة. voilà voilà، هاك تريف شمسك اللي ساعات يدخل في عينك. يترسيك، يا تقدم الكرسي يا تعمل كيف. باهي، رجعوا ورجعنا باش نحكيو على الضوء، l'éclairage نتاع ال miroir de courtoisie اللي هو عرفناه في les produits كيا من قبل. توا السؤال علاش هنا استعملنا ال LED وهنا استعملنا ضوء اصفر اللي هو تقريب في ال 3000 ولا 4000 كلفين اللي راوها على الواحد؟ تعرف عليه ولا؟ على المكياج تاع النساء. باش نقول لك l'effet خاطر تاع l'halogène ديما يعطي الصفوريه. صحيح، الصفوريه هي تعطي. على خاطر النساء كي يعملوا المكياج كان تعمل له اللون الابيض هذايا ما تنجمش تعقل روحها. ما تعقلش روحها. donc هذاك علاش معناها ما تتسالش علاش تقول هذا LED وهذا ماهوش LED. ما نساوهش. صحيح، ما نساوهش، معناها c'est معمولة معناها بالعاني هكاك. مع العلم انه هذه راهي صنعه علموها لهم الالمان، خاطر الالمان النساء في المانيا وال nordiques بصفة عامة ما كيجوش برشا، عندهم فاز هذيك ما كيجوش برشا، ديما c'est léger. donc المهم برشا l'éclairage اللي باش يوري لهم وجههم على كل كيما هما يشوفوا رواحهم واقفين مش في وسط الكرهبه. صحيح، c'est ça. باهي، باش نرجع هنا عندنا هنا بطبيعة الامر jour nuit automatique، وهوني راهو ثم les aides à conduite اللي حكيت لكم عليهم شمس اللي موجودين هنا الكل. الكل. بربي نرجعوا juste هنا l'écran، خاطر احنا نوعا ما وكانه ما بيناش شنو قاعد يصير في وسطه. donc اوصل عندك ال mode EV اللي هو باش يعطيك هنا شنو هما الاجواء. حاجة اخرى مهمة برشا، اقرب borne de recharge لينا احنا. فهمت؟ هي في قمرت ولا اللاك؟ هي في normalement في اللاك هذه، ما نعرفش فين بالضبط، اما باش نحكي حاجه، احنا normalement اقرب borne de recharge هي هذيك راهي هايك في الحيط. merci Wallbox. Sinon هنا بطبيعة الامر باش يعطيك قداش الوقت وقداش الحكايات وقداش كذا وقداش تا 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 تا. هي تنجم تشارجي حاجات معناها من برا. أيوة. تمشي تكامبي، حط الخيمة بحذا الكرهبة، عندك فريغو تنجم تحطه يتشارجا فيها. exactement. عندك حاجة اخرى، نرجع تويكا نمشي، وهنا عندك القبله، وهنا عندك ال carte de navigation توريك البلايص اللي تحب تمشي لهم وكل شيء. Donc هنا نعاود نرجع، ديما نرجع à travers هذاك، بعد navigation، بعد تليفون، بعد la projection تاع التليفون. soit CarPlay ولا Android، ما عادش نحكيو عليها برشا l'option خاطر ولات موجودة معناها حتى في les mini citadines. بالحق معناها c'est généralisé. الاول c'était l'effet waouh، mais توا كيما اي technologie d'ailleurs شفناها في كرهبه. صحيح، elle est vulgarisée. Ça se démocratise. صحيح. باهي، حاجة اخرى اللي توا ولاو حتى les systèmes توا ال connexion تاع التليفون ب Apple CarPlay ولا ب Android Auto، ولا ثم اللي مازال بالكابل وثم شكون اللي ولا حتى sans fil، فهمت؟ و généralisé حتى في كراهب صغار باش نبداو فاهمين. surtout في ال Apple. صحيح، الاولاني بدا. بعد هنا ثم le mode silencieux اللي تحب تتمتع بالصوت نتاع الكرهبه بطبيعة الامر. من بعد هنا عندك les paramètres نتاع الكرهبه. كل شيء d'ailleurs راكم مقسمين على خاطر برشا des paramètres. d'ailleurs هنا تنزل véhicule وتشوف هنا يعطيك الحكايات كل، les modes، l'assistance تاع ال conducteur اللي حكيناهم الكلهم، les aides à la conduite الكل هي في ال niveau. شكون زعما الكرهبه هذه؟ on dirait كاني مش هي. ساعات يجيو في l'interface ويدخلوا بعض يضحكوني. هنا ال mode de conduite، هنا ال tableau de bord، شنو هما الحاجات، luminosité، sélection thème، هذا كله بالطبيعة تبربشوه في عقلكم، تقعد هكا شوية وتشوف الامور وكل شيء. هنا زاد les sièges. Tout se commande à partir de cet écran. À part la climatisation من هنا، معناها tout se commande d'ici. Exactement. كل شيء. بعد هنا généraux بالطبيعة باش تشوف هنا يحكي لك. Navigateur، langage، كل حتى ال mise à jour، صحيح. تاع ال système وكل هذا. تركح دنيتك الكل، تختار، عندك clavier، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء، les détails كلهم تاع الكرهبه. ثم الصفحة الثالثة اللي فيها الراديو وال média وال manuel اللي هما عندهم accès direct هنا. هذاك علاش حطوهم هوني راهو. شفت هما خاطر عندك هنا، donc انت باش تمشي راديو ولا حاجة تنجم تمشي تعمل هكا تك تك تك. باش نوقف موليه باش تولي فاز ضحكتني على الاخر. فورمة لمبوبه. صحيت، فورمة لمبوبه اللي فيها les stations radio. stations radio. مزيانه. فهمت. مزيانه. وشوف اسمك كيفاش محطوط في مستطيل وكل. صارت خدمة بالحق معناها، sens détail كبير صار فيها الكرهبه. ما همشوش العمليه. اي، مشيو من l'extérieur لل intérieur للاخر، معناها في ال concept نتاعهم ما وقفوش juste على l'extérieur وتقشفوا في l'intérieur. Voilà، نمشيو نعملوا l'essai sur route تويكا باش هكاك نعملوا راي عام عليها كيفاش تمشي وعلى الحس surtout الجو هذاك الكل. نقولوا احنا tout de suite. À tout à l'heure.